شتي لا عندك هذا المشكل هذا في الحيوطه، ما تحلمش عنده شي حل، surtout الا كنتي ساكن في السفليه. راه الحل الوحيد اللي عندك واللي غادي يهنيك من هذا المشكل الا كان عندك في الحيوطه بحال هادو، الحل اللي غادي يهنيك من هاد البرودة وما تبقاش تشوفها وما تبقاش تشوف الصباغه ديما كتقشر لك، راه هو الجليج. راه يقول لك غادي دير شي صباغه ولا غدير شي produit ولا غدير شي حاجة، surtout كيف ما قلنا الا كنتي ساكن في السفليه، راه الحل الوحيد هو الجليج، باش هو اللي غادي يهنيك من هاد البرودة هادي ومن هاد الصباغه باش ما تبقاش تبوق لك. سالينا بلا ما شحال من واحد كيبقى يسول على هاد المشكل هذا منين كيجي واشنا هو الحل ديالو وباش غادي نتفاداوه. باش غادي تفاداه اخويا وهي ركب لي الجليج وهني راسك. تحياتي الاخوان والله يسخر الجميع.